السلام عليكم خاوتي خواتاتي، راكم في la chaîne محمد ادم. حبيت نبارطاجي معكم هذه شوية. هذا parc غير ما داروه ونسكنو، وهنايا جو الدراري جو les familles. هنا كاين des stades، كاين من ستاد، وهنايا دايرين هنايا تاع هنا حتى اللي حاب يدير musculation. كاين 1 كيلو، 2 كيلو، 3 كيلو، هادو بغاك تشوفوا فيهم. ها تونطريني بها كيما تحب. هنايا هام لكم موريين، هنايا موري لكم هنايا كيفاش تونطريني بهذيك تاع، وباش واحد ما يقدر يرفدها ولا يديها ولا الدراري. هام ليك هنايا، هنا تحب تونطريني هكا. شحال من position يوروها لك باش نتا كاع ما تحيرش، معناتها تجي غير تونطريني، معناتها موفرين لك هنايا كل شيء، غير اللي ما يحبش يجي يونطريني. على كل حال والله غير خطرات هكذا وما نجيش نونطريني، زعما انا راني زعما نهضر على الناس، واحد يبدا بروحه. وكاين ثاني منا، كاين ثاني منا des programmes واحد اخرين. اونطريني برك وما تخسرش. شوف الناس اللي تحب ولادها ويحبوا ناسهم، بصح شوف الناس، شوف الناس هنايا، شوف ما كاش الوسخ ولا الدود ولا، منقيين الامور، اللي يجي ينقي ويروح، والبلديه تنقي وتروح. هنا كاين هنا des restaurants، كاين des cafétérias تحب تقعد ليها هنايا. على كل حال المهم تهلاو في رواحتكم، تلاقاو في فيديو اخر. السلام عليكم. جينا لكم بلاصة واحدة اخرى، نفس البلاصة. وشنو كملت لكم كانوا بلا الدراري ما بغيتش نصورهم. كاينه هذه الشبكة، كاينه هذه الشبكة اللي راك تشوفوا فيها، وكاين هذو راك تشوفوا. ها دوكا نوري لكم واش تقدروا ديروا به هذو. كاين هذو، ها شحال من وحده، وكاينه هذه اللي صغار، هذو الكبار لينا، وهذو ال moyens، وهذو الصغار اللي يقدر. هام ديك ثاني كاين les entraînements واحد اخرين، تسمى دايرين شغل ديال الجهة غير تاع les entraînements. هاي ديك اللي قلت لكم عليها تاع اللي راني دوكا فيها، تبغوا نجيكم من اتشوف تاع الرجلين، تاع اليدين، تاع les pompes، كيما تحبوا كيما تجي. هنا الشميسه راهي شوية قاصحة. هنا تشوف دايرين غير تاع les entraînements، الدراري وين ينقزوا. هنا ثاني هذه اللي راكم تشوفوا فيها هنايا، هاي لك هنا، هاي لك من تنقز للهيكا. كاينه وحده منا، زوج، ثلاثة. انا تحب تونطريني راكم تشوفوا. ها هذا مليح الواحد يجي يونطريني مع الصباح، مع الصباح. علاه ما يكونوش كاين دراري بزاف، parce que دوكا الدراري وقتهم تاع اللعب وما تقدرش تقول لهم. هيا نتلاقاو في ساعة زينة ان شاء الله. هيا au plaisir. السلام عليكم، بقاو على خير.